C'est bon تلاميذي الاعزاء، normalement فهمتوا كلش. اه خلاص يا استاذه، فهمنا فهمنا. ايه يا استاذة، فهمنا فهمنا. هاي الحمد لله كي فهمتوا كلش. خلاص مالا هكذا نكونوا خلصنا درس اليوم. وليي هيا bien هاي. استاذة، هو محور التناظر هذا كيفاه يخرج من بعد؟ سهل الدهماني، شت كي تضرب الأعداد التنازلية مع الأعداد التصاعدية تخرج لك نفس النتيجة. يا صح. اه بدا يسقسي دوك. C'est bon، ما كان حتى أسئلة يا أخي. أستاذة، ومحور التناظر هذا لازم نحفظوه بنفس الطريقة اللي قلت لنا عليها ولا ما يهمش؟ Oui bien sûr الدهماني، لازم تحفظه كيما قلت لك. لا اله الا الله محمد رسول الله، راه يهبلنا هذا دوك. يا الدهماني يسكت علينا. ولي هاي صونات، تقعد فيها وحدك، انا راني رايح. أستاذة، بصح محور التناظر اللي درتيه هنا فيه ثلاث أرقام برك، كون يعودوا فيه خمس أرقام كيف نديرو؟ هذا سؤال مليح، يعجبني السؤال هذا. القسم الكل يقعد كيما راه، واحد ما يخرج حتى نشرح لكم هذه اللي هضر لي عليها الدهماني زميلكم باه نخليكم تخرجوا. وكي تخلصي يا أستاذة زيد يعطينا شوية تمارين نحلوهم في الدار. رخيص هذا.